هلا يابا، مشتاقيلكم. رمضان كريم. اليوم حنسوي كنافة. هاي 200 غرام زبد مثل ما شفتوا. نفتح الكنافة. هلا بالبرتقال، اهل ديالة، اهلا وسهلا. اي هاي كنافة ترى، شو اسمه، نخلي لها شكر شوية، تعطيها هيك هاي ال crispy. فرطها، ظل نجعص بيها، ننهيها، والزبد اللي شفته قبل شوية سيحناه فوقاها شوية شوية ونخبط، شوية شوية ونخبط. اخير شي نجي بقالب يدخل الفرن اكيد، ونخليها هيجي، ويمكن جعصتها زايدة يعني. المهم حطيت انا هاي شو اسمه قالة، حطيت جبن، اثنيناتن سوي، طلع رهيب صراحة. وش قد ما تجيبوا نوعية احسن حتى من هذا يطلع بعد اضبط. اذا جبن قشقوان وذن اللعبات حيطلع يخبل، بس هسه هذا رهيب اكيد. اخيرا انا مسوي، او احنا بالاحرى، مو بس وحدي. هلا هسه دخل فرن تقريبا نص ساعة هيجي بالحدود، هي تبين تقوم شنو تتحرك الصينية. هنا حنسوي شيرة واحد بواحد ونعوفها تغلي، لا تحركوها ترى تشكر. نطحن الفستق الحلبي pistachio بالجديد طبعا، يعني كل يعرف يفتهمني. المهم طحناه هياته، مو اللي ينطحن ينطحن يصير شو اسمه، اي من تتحرك يعني هاي جهزت شوية. ونطلعها نشمر الله لا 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 رهيبة. طبعا نخلي هاي التزيينات مال الفستق اللي طحناه، واكيد الشيرة باردة اذا الكنافة حارة من نضيفها يعني، او العكس. هسه نقدمها. شيرة سويتها ثخينة شوي يعني، انتو اذا تريدوها اخف بعد براحتكم، انا احب هيك شلون العسل تصير، والف عافية. يعني عفتها هواي على النار. هذا الشكل النهائي. هلا هلا، اي اخفضها يا اخوي اخفضها، يلا اوعدكم حتطلع رهيبة. الف عافية، رمضان كريم، وفي امان الله. تن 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 تن. مرحب مرحب يا هلا، في امان الله.